اهلا وسهلا الغزالات ديالي الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Oui, un peu فاشوي. اليوم ان شاء الله جينا اختي، جينا للمعرض عند منى. وبغيت انا شي حاجه، بغيت البنات واحد البوديات وبغيت ناخذ جليبه عند ديما ان شاء الله، وانا غنشارك معكم ان شاء الله، نشارك معكم الجلبه اللي غناخذ عند ديما ونشارك معكم ان شاء الله البوديات اللي غناخذ عند منى. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساونيش من les likes وال partage، واللي ما تابوناش عند اختي زيدي لي abonner. الله يحفظكم، الله يستركم، الله يعطيكم ما تمنيتو ان شاء الله. يلا انتم معايا. وهنا الكبيدات مع كاينه الموسيقى، حيدت الموسيقى ودرت الصوت ديالي. ها انتم هو ال body اللي قلت لكم، شي حاجة غزاله البنات. والله الا البوديات زوينين فعلا، كاين الفرق بين ديال هنايا وديال تركيا، زوينين. الله يسهل عليك، تبارك الله على اختي نزهه، وما شاء الله هاد السيدة هادي راه تدير les petits coussins فنين وسيد واعرين ديال ال fourrure، شي حاجة اللي تبارك الله classe وغزاله. الله يسخر ليها ودخلوا عند ان شاء الله. الله يسهل عليك. نخش ناخذ اختي. الله يسهل عليك. وهنا الكبيضات، شوفوا لي الجليليبه اللي خديت يا اختي يا اختي. البنات غتلاحظوا لي انني ما كنلبسش الموف، ما كنلبش، كنلبس ديما الكحل ولا ال rose. ها انتم كنت مشيت باش ناخذ جليليبه في ال rose وما جاتني شوية مزيره. هذه مرتاحة البنات، والله العظيم عجباتني، جات على قدي، طويلة عليا شويه، ما بيناتش ليا الكريشه البنات. شوفوا والله ما بيناتها ليا، بيناتني زوينة الحمد لله. ولكن اختكم بدات في الريجيم، بديت كننقص شوية ان شاء الله باذن الله. وخديت معاها هاد هي بالقفيطين ديالها، ها هو القفيطين ديالها، هذاك اللي لابسه راه ديال ال rose اللي كنت قيست ما بينتهاش. وهذا واحد الموف بارد مع الموف ديال الجلابه، زويونين البنات والله الا زوينين، لبستهم وارتحيت فيهم صراحه. انا ماشي دغيا كناخذ، ولكن المهم شي تعجبوني خديتهم. نتمنى ان شاء الله يكونوا عجبوكم تنتوما، ونبغيكم تعطوني الراي ديالكم وقولوا لي البنات كي جاني الموف. وخديت الشال تا هو، شوفوا البنات زويون فيه كاع اللوينات. المهم ماشي غير يتلبس غير مع الجلابه، تلبسيه مع الرومي ومع الجلابه. انا ما مقداش ليه الشدة لان غير قيستو مع الجلابه، نشوف كي غيجيني. ديالها يا اختي منى، القلب الكبير، الزينة والظرافه والله العظيم. مرحبا بك. الجليبات اللي بينات البارح جيت خديت اليوم عند ديما جلابه غزاله البنات. راه داكشي اللي شفتو والله العظيم اللي شفتو بحال اللي كتشوفوا بعينيكم، والله العظيم شي حاجة زوينة. ولقيت القياس ديالي عرفتي ما كنلقاش. عندها سيدات واعرين ديال ال fourrure وشي حاجة. يخليك ان شاء الله يا ربي امين. ان شاء الله غنمشيو لتركيا. مشيت لتركيا ولكن ما مشيتش معاك، غنمشي معاك ان شاء الله. الله يسر، يلا الله يتمن عليك. بارك الله فيك منى اختي، اللي خطيك. الله يحفظك. الله يسر لك منى، الله يخطيك. يلا مع السلامة الزين ديالي. هنا خواتاتي راه كنحيد الصوت ملي كتكون الموسيقى، عرفتي علاش؟ لان راه كتعرفوا كتجينا copyright الا كانت الموسيقى. هنا البنات كنعاود لكم ان منى مسكينه قالت لي علاش نزا ما حطيتيش معانا، كون حطيتي معانا. انا ما كنتش موجده، كتعرفوا المعرض خصك توجدي وتحطي السلعة تكون كثيرة. انا كانت عندي الخدمة ديال الجملة، ما عنديش الوقت باش نحط. وجيت عند هاد السيد هو هذا. شوفوا البنات غاليين البنات الكنيطرات، وحق الله العظيم الا فنين. انا عرفتوني كيعجبني هادشي اللي فيه الدريه وفيه الحجرة، حتى نموت عليه، نموت على الكحل. اول حاجة مشيت لها الكحل، مشيت فيها الكحل والبوردو، جات غزاله البنات زوينة وثمن زوين، والله الا ثمن زوين. يمكن هذه البنات قال لي 700 درهم، لان راه الصوت ديال السيد بيتو ما كانت الموسيقى، كاينه الموسيقى. هذه عجبتني البنات وقال لي كتنقص ما كتخسر ما حتى حاجة، شي حاجة زوينة. شوفوا لي يا اختي، يلا خذوا لي الراي ديالكم وقولوا لي يا اختي غير الراي ديالكم، قولوا لي كي جاتني الجلابه، واش جاني الموف زوين ولا ما زوينش، وقولوا لي الراي ديالكم في هاد الجوج. بغيت ناخذ وحده فيهم، هاد ال marron ولا ديك ال noir اللي فيها البوردو. يلا نتسنى ان شاء الله في الكومونتيرات ديالكم شنو غتقولوا لي. هادو باقي ما خديتهمش، غنرجع ان شاء الله عندهم وعاد ناخذهم ان شاء الله باذن الله. بغيتكم تعطوني الراي ديالكم لان السيد عنده ال quantité كثيرة. وشوف اختي اللي بغات تبرع مع راسها وبغات دير، علاش لا؟ الحمد لله راه غير شوية الانسان ويد. وهنا اختي راه صافي سالينا، غادي نمشي غادي نمشي لا غنمشي عند فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء تاهي عندها داكشي زوين البنات، عندها داكشي ديال النقره غزال. ها نتوما شوفوا لي خويسمات ديال النقره غزالين. تبغي اختي فاطمة الزهراء عندها داكشي زوين. فاطمة الزهراء عندك الانستغرام ياك؟ النقره اللي 925 زوينة، كيبانوا البنات والله كيبانوا بحال البلاتين ما شاء الله. فنين فنين، عرفتي خويسمات غزالين ديال النقره البنات. انا بغيت هاد الخاتم غنوريه لكم. زواقات بحال ديال كلهم قيست شي حاجة ما كنعجبش، ملي كنبدا نقيس نسي واش هادي يجيني واش هادي يجيني واش هادي يجيني. هذا كتباع فاطمة الزهراء لا هو اللي بغيت، ولكن لقيتو صغير، جاني صغير في يديا. ها هو هي من هو ان شاء الله. باغي هذا البنات عجبني غزال ما شاء الله. شوفي 180 درهم، عرفتي على مزيان والله العظيم. عرفتي تقولي ذهب هو عجبني، ولكن شي حاجة زوينة صراحة جاني صغير. ان شاء الله غنرجع عندنا نهار الثلاث. شي حاجة اللي ما ضيعاش بزاف جبتو راه غناخذ، وحاطين في الزواقه ديال زوين ودايره اثمنه زويونين. النقره شنو هذه ديك 900 واش؟ المهم شاركت معكم 925. هذه زوينة البنات، كتكون مطبوعة وكتبقى ديما كتلمع. البنات جاتني شوية طويلة، كتبان بحال بلاتين. وشكرا لديلما. هذا البنات هذا ديال 100 زوين انيق، هذه 180. هذا اللي بغيت انا 180 درهم، ولكن غزال يستاهلها والله العظيم. كاينين هاد الاطقم هادو ديال البنيات، الطقم ديال البنيات هكا زوينين. هاد الاطقم هذا كيدير 150 درهم. هادو شحال كيدير؟ ما سولتش عليهم، هذا هو اللي سولت عليه، قالت لي كيدير 450. 400 شي حاجة زوينة 480. الله يكمل على الجميع والله يسهل على الجميع واللي حاط لينا الذهب والخاف البنات ما ساهلش اختي الا مشات كتحطي صحيحه وكتقول يا ربي داكشي عندها على الله باش تبيعي حتى شوية المنتوج ديالك. لان جربت المعرضات بحال اللي عندي هادو البنات راه ما كيكحالوش والله العظيم، ما كيكحالوش بحال اللي عندي في المحل، غير انا عندي بالبيض وال doré عندها بحال هكا. اختي فاطمة الزهراء عندها في ال noir ديال الامارات، قالت لي كاينين بزاف ديال الناس كيسولوني انا على ال noir وما عندها في المعرض ما تيكحالوش بالعمر. انا ما كيكحالوش هذا عند فاطمة الزهراء عندك كمية ديال هادو وزوينين غزالين. شحال دايرة لهادو فاطمة الزهراء؟ المهم باش اللي بغات تمشي غزالين ما شاء الله تشوفوا فين. شوفوا هادو دابا ان شاء الله مقبلين. حنا البخور دائما كنبخروا، ولكن في رمضان راه كنعاودوا نطلقوا العود بزاف. ايوا شي حاجة زوينة. المهم شاركت معكم غير لقطات البنات شوية شوية داكشي اللي شفت. الله يسر لك يلاه اللهم بارك. هما راه كلهم حاطين عجبتني هذه غزاله، غناخذ لي الراي ديالكم وداكشي اللي عندي طرقته بيني وبينكم، داكشي اللي ديت طرقته ما بقاوش الفلوس، ولكن ياك هادو قالت لي منى غتجيبوا les articles اخرين ان شاء الله. شي حاجة غيبقى المعرض ان شاء الله حتى غيبقى المعرض حتى الاربعاء ان شاء الله. ان شاء الله. شوفوا البنات هذه زوينة، خلاها ليا البنات ب 150 درهم غزاله رائعة عجبتني 150 درهم والله العظيم البنات الا زوينة. كاينه هاد الاناناس البنات هذيك كنقلب عليها كبيرة ديال الاناناس 130 درهم. المهم راه كاينه يمكن صغيرة 60 درهم وكاينه غير هو ما بقاوش بحال هادو. ايوا صافي. المهم سولت على ثمنها قال لي 130. عجبوني هاد الحاجة زوينة كاين شي غزال ما شاء الله. جاب خوها حاكم يعني زوين حتى داكشي على مزيان. انا راه حشمت نبقى نسولو شحال. المهم راه كلشي عندهم من الاحسن ما شاء الله. الله يكمل عليهم الله يكمل على الجميع. شوفوا دائما البنات ملي كنشوفوا شي واحد حط السلعة راه كيتمحن، راه باش تجيبي السلعة وتحطيها وتديبلاصي، راه ديبلاصي غير من محل لمحل راه كيكون الكسر، كيكون بزاف د الحوايج. المهم الله يسهل على كل واحد، الله يسهل الامور كاع الناس، كاع اللي حل شي باب كيترزق منه الله يسهل عليه، الله يسهل على الجميع. حنا كنتمناو الخير لينا وللناس وجميع الامة الاسلامية، كاع اللي كيترجى شي حاجة الله يكمل عليه، واللي ما عندوش الله يوجد ليه، واللي كيتمنى يدير الله يجعل ما صدر.